اللهم حصن بيوتنا من العين والحسد ومن شياطين الإنس والجن، واملأها بنورك وطاعتك ورضاك. اللهم ما أخشاه أن يكون صعبا هونه، وما أخشاه أن يكون شرا اجعل لي فيه خيرا، وما أخشاه أن يكون عسيرا يسر، ولا تجعلني أخشى سواك. اللهم اشفي من يتألم ونحن بالنوم منعمين، ومن يبكي وجعا ونحن بملذاتنا غارقين. اللهم أنت الشافي الكافي المعافي، اشفي مرضانا ومرضى المسلمين. حسبنا الله، سيؤتينا الله من فضله، إنا إلى ربنا راغبون. رب اهدنا وردنا إليك ردا جميلا.